لك اي بسيط، اتوقع صاعدين سور الصين العظيم. طبيت، طب وياي. اطب. ويا صباح الخير، اليوم vlog مع سيد، مع موسى. اليوم اول hike معاه. جايب البطة مالتي تبيها كذي انت؟ لا يا شوي شي قطات خفيفه، شو السالفة؟ تعال خلينا نشوف. لا وينك؟ لا خلف الكاميرا، لحظة كباب شوي علق. طبعا اليوم جايين hike صوب كتوبة، طبعا هو ال guide، هذه الخريطة. طبعا شو يقول لنا؟ احنا ويننا؟ احنا هني. قال هذا لا تروح له نهائيا، حط عليه X. كل هذا لازم نمشي لهني. وين؟ هني وانا بدمام ثاني. شفت شنو الفرق بين هذا وهذا؟ هذا قاعد تصعد جبل. هو خاف لازم تروح من اليسار وتنزل من اليمين، ولا ما له شغل؟ روح بروحك. لا، انا قاعد اسالك، انا مو جاي من قبل. لا، روح بروحك. احنا هنا عشان نشوف هالمنظر الطيب هذا، شوفه وين. ها يلا يلا جماعة، ترى هذا مو مصدق اني انا مشهور باليوتيوب. مشهور مرة واحدة. صور لكم مقاطع وما ادري شنو. كم المشاهدات؟ يقول مشاهداتك واحد، شو السالفة؟ شوف الطبيعة، شوف الطبيعة. تعال تعال، ليش تقول لي مشاهداتك واحد؟ ها؟ هذا وانت مطقم معاي نفس الكبوس. لا لا، مختلف، انا حد يميني يساري. انا معطي عندك هذه ما عندك. عادي، انا معطيه style amigo وهو معطيه style ما نبي نقول عشان لا ننطق. الله الله الله. هذا يقول لعب ياهال. نهار طيب، ها شنو يبي لك تجيب جيب تنزل كذي بالماي، يعني نفس رحلات عمان، بس يعني تنزل بجيب راح تتسفر ثاني يوم. هني عندهم شيئين، طالعكم شيئين لا تقرب صوب، الطبيعة والكلاب. الكلب احسن منك انت كانسان، ديروا بالكم. لا نبغى رحال ومصور لحظة لحظة لحظة، اسوي لكم بعد زيادة يابا. شوف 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 موسى، ودي اطب عادي؟ بعد شوي والله. ها كنا الماي حلو. بعد شوي. اتوقع ان طبينا ولا راح تطلع انتعاش مليون. نروح الجسر اللي هناك. طبعا حبيت اوريكم البيت هذا من الحرب العالمية الثانية، بيت قديم في طلقات في كذي، فحاطين لنا طبعا انه dangerous، بس احنا تدرون يعني كويتيين ما عندنا انه ما ندش. ف هني كان في شو اسمه basement اللي هو سرداب حق اذا كان بيصير حرب ولا شيء الناس كذا بتدش، بس الحين مغطينه لانه عشان ان الناس ما تطيح اذا دشت. فهذا البيت بشكل عام مع الهواء مع الاجواء السقف طاح وشالوه وعدلوه. وطبعا الناس حاطت لهم شوية تذكارات بسيطة. ما عندي قلم عشان انا حطيت بعد، عشان كتبت ميتينكو coming to ما ادري هذا okay. طبعا الاخراج من شو اسمه التصوير والاخراج من موسى، قاعد يسوي لكم لقطات حق اليوتيوب وانا معاي المايك وقاعد اسولف. ايه يعني عشان هو قاعد يغطي لكم الاجواء كاملة بما انه هو جاي من قبل، عرفتوا؟ والله صراحة ربع الدرب وانا تعبت والله، من زمان حتى ربع من زمان ما مشيت. للحين ما مشينا. وديت الكويت كله قاعد واكل، لا انت ام الاكل، ما خليت شيء بخاطري ما قليت. زدت 7 كيلو ووديت. بس ما بيكم مع اني مناظر الحين قاعدين نصعد. طبعا المكان شنو؟ جايين وناسه يتمشون، هذا بال weekend هذه حياتهم، هايكات يتمشون ولا camping الحين. بعضهم بس شرب، بعضهم لا، مع عوايلهم يفترون مني ومني. واحنا شنو بعد مخرعين البرد. انا ما في underwear، مو لابسه، عبالي انه بيصير برد. شفت الدرجة 0. والله الجو وايد حلو، دافي، لان الشمس. دعاية افضل مشروب حق الهايكات، اشتروه وادعوا لي، يعطيكم طاقة وحيويه. انا هذا المكان من انا مشيت لهناك غرست، طبعت بالنص. لا، هاي انا لهناك، هذا يمكن او اصغر واحد للحين. طبعا في فوق، قلت اوريكم. طبعا الحين انا بخطب. طبعا قلنا بما مو هالجهه، راح اروح الجهة هذه، عرفتوا؟ عشان انا رحال، يعني لا، مو حلو اطيح قدامكم بالكاميرا بس، والجوتي يصير فيه ماي، عشان انه بعدين راح يصير ريحته اوف، عشان مو تقولون ان المتين ما يقدر يسوي اي شيء. طبعا هذا الجسر الثاني، شلال خفيف هني. سالفة لو جايب الفلتر مال الشمس، بس يلا امشي اصور لكم. شوف بعدين نعدل بالافكتات. الطبيعة شيء خيال، حتى ربعنا هني واصلين. لا ولا شو تقول اخ موسى؟ ايه اتوقع صوت نفسي طالع اكثر من صوتي بالفيديو. تموت حجي. ما يا جماعة، من زمان مو وايد هايكات يعني، بس يغركم الشكل يعني رحال بطيخ. الله يسامحك، بسيط ال hike ولك اي بسيط. اتوقع صاعدين سور الصين العظيم. 500، ها 500 دريه يقول. شو يعني 500 دريه؟ يعني موت. شوف شوف، لا اوريك، شوف هذا كله ليه فوق ما شاء الله. لوين؟ لهناك، ما ادري اذا يبين ولا لا. يا ربي، الامريكان قاعد يصورون ال hike، هذا قاعد هناك يصور. فيكم zoom zoom، ايوه الحين بابا فوق وصور لكم شي من فوق. موسى شنو هذا يا موسى؟ لا تو الناس، انت ما شفت هناك، شوف. ما بيشوف. في زيادة. ما بيشوف. بكاء، ها شوف الدمعة. ها وصلنا نص، ربع، ثلاث ارباع، ما ادري. شوف ما شاء الله المنظر، يا الله سبحان الله يا اخي، معطينهم جنة جنة، واحنا قاعدين الحين. اقول طحت بالماي، طحت بالماي، الله اعطاني مرادي. شوف شوف، يصور لكم، شوف شوف ما شاء الله ما شاء الله. الله لو جايب شورت، والله لو جايب شورت كان طبيت، بس ان طبينا راح اروح سيده المستشفى لان الماي بارد. لحظة يا جماعه، يقول موسى ان هذا الماي نقي وتقدر تشرب منه، فهل ستشربون من هذا الماء العذب ام ترون ان هناك طحالب ولا تشربون منه؟ الله يجزيك والجنة. كتبوا لنا في الكومنتات يعني هذيلا. يلا تفضل، ايه تفضل قول لي. اقول لك بداية الشلال هو اللي قاعد يجيب الماي هذا كله. زين. تبي تشرب يعني خايف انه ما يصير فيك شيء، اشرب من اول واحد. اول واحد. لا تشرب من هذا، عرفت؟ هو وين اول واحد؟ احنا الحين رايحين له. اللي هو فوق حيل، وايد وايد بعيد. وايد بعيد. يعني ساعة. 500 steps. ساعة ونص. 500. الحين تونا. هذا في بعد غيره ولا هذا بس الوحيد اللي؟ لا لا لا، تو انت. لا. تواصل. معطيني نبوة هذاك. لا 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 لا، تونا القصة بدايتها. بعد ساعة ونص. ايش قصدك صوري خرا؟ ما ادري، ماسك الكاميرا صار لك ساعة وقاعد من البداية قاعد تصور لك كذي. يعني حتى مالك خلق تطول. صعدني كل ما في effort. صعدني كل هذا، يقول لي ايش دعوه تعبان. مالك خلق. شو السالفة اخوي؟ غلطان طبعا. يعني خذيت مساحة قريبه، صعدين لفوق، اوريكم من فوق ان شاء الله. هذا المنظر من فوق والانجاز باقي لي هنا هذا، بس هذا الانجاز انا الحين سويته، صعدت مليون دريه. اخ والله تعبت، بس لازم اصور لكم. شوف. الله ما شاء الله. شنو ايش صاير؟ ايش فيك قعدت هني؟ بس بس تعبت. تعب تعب، للحين في بعد زيادة. He's dying. يا جماعة، هذا إنسان نصاب، لا تصدقونه. خلصنا من مليون درية، استانست. شوف والله، شوف نفسي راح. يا للحين ما خلصنا. المصيبة مو هني، قسما بالله ناس يوم معانا خلصوا وودوا وانا للحين ما وصلت. ناس طافوني وودوا وانا للحين ما ادري متى بوصل. والله تعب، لياقة صفر صفر، ما في لياقة، ما في شيء. كم شهر بس قاعدة وحب وكذب واكل. اخ الله يلعن الاكل، خلانا نصيب امتان. اخيرا يا جماعة وصلنا هني هذه النقطة اخيرا. طبعا هذا هني الطريق مسكر، ما يخلونك تروح. احنا الحين قاعدين ننزل عشان تشوفون معاي المنظر من البداية معاي، هذا ما شفته وتشوفونه معاي. يلا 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 يلا، هذول الناس قدامنا. اوه بغيت ازلق. لا لا، بذبحه موسى. كل هذا عشان هذا؟ شو السالفة؟ في من هناك المنظر، اتوقع كل هذا عشان هالمنظر. طبعا هذا منظر خفيف، ننزل. اوف بغيت ازلق. طبعا وصلنا، بغيت ازلق واطيح لان شوفوا كله طين. هذا المنظر يا جماعة. مشكلة ان جوتي يزلق وبنزل، ان شاء الله ما اطيح، لان طحت واوصل للريال اللي قاعد يتسبح. طب ولا لا؟ اطب. اذا طبيت طب وياي. اطب. جايبين ملابس، هذا لابس بنطلون ضد الماي. شو مسوى ترى؟ فسخ، انا مو لابس شيء، انا مو لابس شيء. بسرعة هذا. ما حتى بوكسه مو لابس. ما شاء الله، والله يا جماعة المنظر حلو بالعين المجردة، اما بالكاميرا لا. اتوقع بنط هناك، ما ادري بيروح مسكر، شايلين الخشب. هذه رحلتنا عشان هذا. طبعا هذا الانسان متحديني اني اروح من هناك، يقول انت متين وما تقدر تروح، فراح اوريه الحين المتن على اصوله. يعني يقولون ان المتين ما عنده لياقه وما يقدر يسوي رياضة ولا يقدر يضعف ولا يقدر يسوي شيء. والله بس لو الجوتي مو يزلق اموري اكثر من التمام. بس يا ها شوف شوف لياقه، يبا لياقه المتين. ها ها من قال ها سمع؟ يقول لك خليك على اليسار. قايد قايل لكم، قايد الريال. المشاهدين يقول تسوي رحلات؟ راح تغرق هني. لا 200 اطفح ما غرق. جاك اخر المكان. صدق ما يودوني هناك اسرع؟ راح يوديك هو، شوفه يسحب. نروح نشوف شنو داخل. داخل ال cave؟ عادي انا داخل ال cave. لعبتي الكيفات. لعبتي. ما شفتوني وانا بال cave، بس للاسف ما صورت لان الكاميرا ما وصلت. هو ما في cave طلع بس. خدعه. ما عليه، اوريكم الماء والطحالب. ما شاء الله. الحين شو تسوي؟ تروح من هناك وتاخذ لك كم صوره. ايه، لا يخوف. ما في شيء داخل. ماكو شيء يا اخوي. دخل شرب ماي. وحالف يشربني من الماي. والله العظيم لازم. يما ان صار فيني شيء ترى من ها وينه؟ ها. والله لازم. يلا، وين من يشرب من الماي؟ من الطحالب؟ احسن مكان هذا. يا حبيبي، وي وي وي. كني لا والله كنا طعم الماي حلو. ها كنا نبي له بعد واحده. يفرق. بعد رفشه. يلا ماما. جماعة حاشني شد، عندي شد هني، وين؟ حاشني شد هني البطن. الله يسامحك يا موسى، الله يسامحك يا موسى. الماي بارد. هذه البداية. ماي بارد وحلو خلاني اشد البطن. هذا الماي طبيعي pure 100%، يعني تدري شنو؟ ماي جبلي. ينظف بالجسم. طبعا الحين جيت سويت مو تحدي، قلت الا ايها الصوب عشان اشوف الشلال، دشيت بالماي بارد حيل بارد. طبعا الحين وين بروح؟ بروح هناك عشان شنو؟ اخذ لي صوره اخيره. عاد ان شاء الله اللي قاعد اسولف فيه المايك شغال، بس وان شاء الله ما اطيح. هو الحين قاعد اصور لكم يبيني اطيح، عرفتوا اخواني؟ انطحت، اخ شيفكني من لسانه. واي واي واي. آخ. ما خليته بخاطري، قسما بالله الماي ثلج، والله العظيم ان الماي ثلج. واي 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 واي. آخ. وصلت يا جماعة. بس ودي اتسبح بس الماي ثلج. قلت له خليني بشورتات نتسبح، يقول مين يتسبح بالشتاء؟ شوف رحال قاعد يتمشى في الماي كيف محل بطيخ. 3 ساعات وانا اصعد سلم بس. طبعا اوريكم الحين المناظر الطبيعية الجميلة، اني باخذ لي صورة من ايد المصور. رجعنا لكم مرة ثانية اوريكم الماي. كانت راح تصير live، كنت راح اطيح، لكني متين ومهندس فعشان كذي انا ثابت. شغل. يقول اشرب من مية النيل، اشرب من مية شارلوت. والله حلو الماي صراحة. تعطيه شيء شنو؟ تغسل وجهك، تسوي شيء طبيعي. ونقول هذه نهاية رحلتنا لهذا اليوم، ولا نختمها عند السيارة، راح نختمها عند السيارة. المهم أنا شفت المنظر، انصحكم تيونا اللي بيجي شارلوت طبعا من المبتعثين. انتم ما جيتم شو اسوي انا؟ اللي قدرت. شوف الكاميرا لحظة، بعد شوي يمين، ها ايه شلالات كتوبة waterfall. ونشوفكم ان شاء الله في لقاء اخر. لا ان شاء الله راح نختم فيديونا في عند السيارة. طبعا الحين بعد ما خلصنا الجولة الخفيفة، هذا شنو يجي وقت لحظة الاكل. طبعا محمد عنده مشاكل بالالتزام وما يبي شيء ياكله، فشنو راح شراله؟ ماكدونالدز. ماكدونالدز شنو؟ طبعا fish fillet، عشان لا حد يقول ها fish fillet. اي لحظة، مع بطل الدعاية، بطل الدعاية، بطل الماي. طبعا حبيت انوه شغلة اخوي، شفت الطبج اللي قلت عنه؟ إيه. طبعا الحين مادين، بس الطبج المفروض اروح له من ورا نصه هذا الدرب اللي احنا مشيناه كله، يعني الدرب الثاني دبله. عشان ما رحنا، الحمد لله انه هو راح وقال لي لا تروح. طبعا احلى شيء بال hike الرده، سهله بس نزله، لا تتعب، لا تتنفس، ما ادري شنو ولا شيء. ترد تشوف المناظر مرة ثانية انت اللي نازل. هذا اصور لكم مرة ثانية النزله. والحين ختامية الفيديو، وصلنا حق فوفو، وصلنا لها، وان شاء الله عجبكم الفيديو. اذا عجبكم لا تنسونا بال like وال subscribe، وبحط لكم حساباتي الانستغرام وهني سناب، ما ادري اي مكان احطهم اللي حاب يضيف. ونشوفكم ان شاء الله في vlog جديد مكان ثاني، ومع السلامة.